موضوع الشعر. لازم نحلها من جد لأنه هيك ما حيمشي الحال. ايه خلص صالحنا، سامحتك. ما عندي صحن سيجارة فمضطر اني ادخنها معكم على الواقف. حمامة، حمامة على البرندة. صباح الخير، صباح النور. ايه بتكمل دقني كمان وظبط شعراتي هيك وصير بني آدم طبيعي. والله مو حكيات. ليش فايق؟ ما بنام أنا بنامش حمادات. مسمر كأنه هي عملت برونزاج. شو بدي لكم، حياة المشاهير صعبة. آخ. كلنا حزينين والله حياة تيتا. أنا ما بحبك، ليش ما بحبك؟ سؤال. رجعت سر كثافة داني، سؤال جميل وحمادة. شو هالغلاظة ولا؟ اقسم بالله لساتني دايخ، بدك تحمل. لساتك بمرسين؟ لا مالي بمرسين، لا. انتو فضحينكم 2300 بني ادم. ليش فايقين لهلا؟ يعني انا فايق لهلا لانه ما بنام اصلا، بس انتو ليش فايقين لهلا؟ تعال نروح صب شي بينشرب. تعال جايكم. يا زلمة اقسم بالله الشامي اضرب واطرح، ما في شي برادة بينشرب، اقسم بالله مو حكي هاد يا تيتا، مو حكي. شو ليش ما عندي شي بينشرب؟ هاد ما عرفان انه مقطوع النت بسوريا. أحا ليش مقطوع النت اصلا؟ انت اجى النت بسوريا. صباحكم يا كابير. ليش منفسن؟ انا ما منفسن، بس ما في شي بينشرب بالبراد، اقسم بالله ما حكي هذا. حاسس حالي هلا طالع من الحارة. ليش ما ايه وين كنا؟ عندكم امتحان بعد شوي انتو؟ يعني تتصبحوا فيني. بدي احكي لكم شغلة بصراحة، مفكر فيها وعم جهز لكم اياها بصراحة. بدي ابطل الدخان. يمكن في بكرة قرر انه انا خلص ما عاد ادخن. عبود شو مشان مبين عليك خربان؟ لا اهلك حمادات انا وحياة ميمتي، بس باين علي هيك صاير مشهور وحركات لانه برونزاج امور يعني مزبط لي. يعني حياة المشاهير صعبة قلت لكم صراحة. شاء الله بتوحشوني everybody لوشن. يعني البني آدم يبطل دخان بصراحة شغلة كثير صعبة، وأنا صار لي فترة عم فكر فيها، يعني بصراحة عم فكر بطل الدخان. آخ يا الله. لأنه شو قالوا لي؟ قال أنا هلا مؤثر وكتير شباب بيحبوني وأنا بحبهم، ممكن يتأثروا فيني ويتعلموا هالعادة، وأنا مو ناقصني ذنوب. يفضح عينهم، ما بيعلقوا غير بنيت لك قصر بجهنم، صرت عامل مزرعة قصور بجهنم. ف يعني بعتقد انه حاج، يعني صار بده squeeze الموضوع، بده حل. انا شوفوا بدي ابطل دخان مشان ما الناس تأثر فيني وتدخن وحصل ذنوب يفضح عينهم، وكمان مشان صحتي بصراحة. يعني أنا حاسس هيك صار شوي عم يتساءل على صوت الدخان. أنا لأنه أنا تأثرت، ها شفت هي إجاني ذنوب، تأثر وصار يدخن مثلي، يفضح عينك بحياة أمك، لا بحياة أمك ما خرج، أقسم بالله ذنوبي مكفيتني. ليش مين ظل ما بدخن؟ إيه شوف هلا إذا أنا بعمل تأثير على العالم بقول له أنا بطل دخان خلص هيك ما بدخن خلص، قديش حلو الموضوع، قديش لذيذ. والله لازم بطل دخان، مقفلة، مو حياة أمي مقفلة. بتأرجل؟ لا ما خرجي أرجل أصلا. هذا بيفتح بس على 6 الصبح. أنا أصلا في 2300 بني آدم بيكون فايق. ناموا. هدول حزير، دول جماعة شو أنا كنت عايش هاي الحالة لما كنت دريس مر. طبعا أنا هلا بدي أسهر وما نام، بدي ضل عم بدرس وبضل مواصل وبروح بهيب الامتحان وبقدمه وبرجع بنام. صح؟ أفرتكم؟ والله ما أفرتكم؟ ما عرفت ليش سهران، أنا ما بنوم. كيف أسنانك ظابطين هيك؟ الشهرة بتعمل أكتر من هيك. والله شكلك ما بتسحب على صدرك، هي معلومة مهمة على فكرة، أنا ما بسحب كله على صدري، بعمل هيك. شو هو كورس دخان؟ بعمل هيك نص سحبة بطلع الباقي. حرام صدري لأنه صوتي. بك غني لنا شي ولو شو بدي اغني لكم؟ امان امان. شو بدي اغني لكم؟ لك من سفاقك بويد، لك دقي فيني بسمير، لك راية سلام شالك زيدي بنت قلبي. شوفي شوفي الحزن ما بقي بعدك غير حروفي، ما في حزن من بعدي كوني لكوني. بدي كمل bronzage كامل، بسموه bronzage حمادة بلبن. واتساب، يلا عشان بين زعوري، عشان ما بين هيك شغل فنانين وقطقطة وحركات. ما خرج قطقطة، ما خرج، بتناسبنيش القطقطة. هلا بينزلوا post نهفات الشامي قطقطة. حمادة اوعى تحين لك الله حيو البلبل عمياء، حقك علي يا حب، ما شفتك والله. ضحكتك حلوة محلى ما تكون حلوة، دافع عليها 5000 دولار. الشامي خرج ممثل. فكر الموضوع، خلينا بس نختم الموسيقى على الأخير. كان بحبك رد علي وأنا بحبك. يعني اليوم عندكم امتحانات، ما حياة الامتحانات شو صعبة. يلا الله ييسر لكم يا رب. معك 2000 لبكرة، لا تشوفني في حياة أمي ما آكل. ما آكل. ايه بدي اعطيكم تسريب، بس مو يعني مو انا اغني لكم اياه، بدي اعطيكم اياه هيك على روح الميمة، تبرع يعني. هلا بس يجهز ال demo اللي بين ايدي برمي لكم اياه انستا، نسمعه كلياتنا. افتح تيك توك. لا ما خرج، ما خرج بنوب افتح تيك توك، لانه اخر live تيك توك كان غليظ يا جماعة. شو التيك توك كتير غليظ. ما بيخك يعني بايخ وعم بتتابع انستا الصبح، شلون لو كنت مهضوم على قطاطك. حدا يقول له قول بحبك سارة، بحبك سارة، برضه بحرف الس على فكرة. صباح الخير، صباح النور. بس ولا ما بدي انزلكم هيدي كارما، مجهز لكم track احلى بكتير من هيدي كارما. الشوق المطر للأرض مشتاق لأشوفك، كون الثقة بالنفس اللي كسبتها من دونك، لك هي العمر والقلب بعدها أنا ولا شي، لك ضليت لحالي لا دنيا ولا دين، ودمعك يا عين بيطفي حزنك يا روح، حتلاقي الكلمة كتر اللطم بجروح، سكت الحزن بتشل كأنها سفينة نوح، دمعك يا عين آخ بيطفي حزنك يا روح، لك والقهر يحكي بماضي والقلب قلب رماد، والآخ تطلع عادي واصرخ أنا الرماح، والناس عرفوا غيابك والناس ما تلام، لك ابكي أنا بغيابك راضي بكل شي صار، منا شو حصلت أني غير المرار، دي بتقلب علي ولا كوان الجبل، لك كنت السند بلاي تمشي عدرب النار، لك يا وجع قلبي انا، لك انا انا وضايع بين البلاد، لك حرب جوانا البلاد، لاجئ بأرض الله والححانة كذاب. شوفي أمان خزان خزان. طب حييني، كيف بدي احييك؟ اسمك فانز الشامي، اسمك فانز الشامي، كيف بدي احييك؟ قول تحية لفانز الشامي بيطلع سعيل، ما تطلعني سعيل. ثواني نشيك على شغلة. okay. والله حياة البكالوريا صعبة يا صاحبي، بدك تتحمل. هاي آخرة حياة الدريسة. هاي جديدة شيء، هاي جديدة، هي حتنزل قريبا إن شاء الله. Morning morning. Okay. موفقين ان شاء الله every بدلوش. ان شاء الله هيك اموركم رايقة، تطلعوا من الامتحان ناجحين. واكتبوا لي بس تطلعوا من الامتحان هيك شو تأتى معكم، شو عملتوا، شو سويتوا، الامور رايقة مو رايقة. حييني حياتك. بنحبك وأنا بحبكم، وأنا بحبكم كتير. يلا آخر سيجارة، آخر سيجارة، آخر سيجارة، آخر سيجارة، لازم نروح نام، انفرطت. كيف غرفة لذيذة. اسمعي صوت شو بسموها، استيتية عنا بالشام، صوت الاستيتية والعصافير. والله قبل النوم تعبان وما أخرج، بغني قبل النوم. تعبان، تعرف تعبان. ما صدق بطل دخان، مو عم فكر بطل دخان يا زلمة. ما تستلبسوني هلا، مو لنبطل يعني مشان نفيد البشرية واستفاد أنا. بس ولا خلص عمي سيزار، تحية حبيبي سيزار. شو يعني لا دنيا ولا دين، ما فيها شي. هي قصة طويلة، هي قصة طويلة كتير. عيونك عم تحكي خليني نام، فكرة عيوني دايما هيك. شركة دخان يفضحينك، أنا هيك مو خلصان ذنوب. شركة دخان ما خرج. بدي افتح لكم شركة حمادات، الحمادات للاستيراد والتصدير. نعمل لوجو حب وحنان. شو اعمل شركة كمان؟ عاد نفكر شركات انه خلينا بتدخن تنفيخ، صح؟ صح، هالشي مفيد، دخنوا كلياتكم تنفيخ. شو بتحبوا الفاينة؟ بحياة أمكم لا حدا يدخن. ما خرج، ما تتعيد تحملوني قصص. أنا بدي بطلة، علي الحلال لبطله، بكرة بتشوفوا وقولوا الشامي قال. شفتوا الفيديوهات اللي عملت لكم اياها انه انا بحقق الوعود وانا قد كلامي وقد الوعد وحماده بلبن؟ بكره بتشوفوا كيف حبطله. كان جيل كامل هلا بتهيأ بدخن، ما بصير. شو هاد اخي؟ انا بني ادم، ما هي غلط، يعني بعمل غلط، ما خرج. لا تفكر. عامل شو مفلين كمشوني من ايدي اللي بتوجعني، وحياة امي لبطله. ما خرجك تبطله، بكره بتشوفوا. ايش يعني حمادة بلبن؟ والله ما بعرف، جملة لذيذة هيك، شكلها لذيذ. إذا حلفت بسناني صدقتك، دافع حقهم دم قلبي. مو شايفني معلم؟ ما عم سكر تمي، أنا عم نام هيك. يا الدار دلفلة. فات لعندي امبارح، ما ليش عامل هيك انت؟ قلت له ما خرج، دافع كتير. سامع صوت بومة بغرفة، بتسمع كل شي حبيبي. أيوب إلهي الله لا يسامحك، يخرب بيتك من حالك شو نس. يعني ما شفت قديش ممكن البني آدم يعمل شغلات خبيثة بالعالم، بس هيك بس ولا. يلا طلعت عليكم يا كابر، ان شاء الله بتوبشوا قلبي. شاركتوني سيجارة ما قبل النوم، 3 سيجارات بالحقيقة، بس لازم يعني خلص هيك اتفقنا احنا نبطل، صح؟ كلياتنا نبطله. بكرة بدي اطلع واتعهد على ال story انه انا خلص ما عاد ندخن. وضلكم بخير وحب وحنان.